السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين مزيان بخير وعلى خير يا ربي. كيف سبق شفتوا سلسلة فيديوهات دعم القنوات. اليوم القناة اللي غادي ندعموها ان شاء الله هي قناة غزال غوسات. بالنسبة لقناة غزال غوسات فهي كتقدم مجموعة من الوصفات التجميلية المفيدة جدًا، واللي أنا شخصيًا عجبتني الوصفات اللي كتقدّم، صراحة وصفات رائعة. آآ بالنسبة للرابط ديال القناة الأخت غزال غادي نخليه ليكم في صندوق الوصف. دخلوا عندها، شوفوا الوصفات ديالها، وأنا متأكدة أنكم غادي تستافدوا منها بزاف، واشتركوا عندها. اللي بغاني يدعم القناة ديالو ما عليه إلا جوج الخطوات. الخطوة الأولى أنه يدخل عند الأخت غازة الغوسات يشترك عندها. الخطوة الثانية أنه يخلي ليا كومنتير، وأنا غادي نخصص فيديو خاص بالقناة ديالو. واللي شاف هاد الفيديو مازال ما مشتركش في القناة ديالي كنتمنى أنه يشترك. وهنايا غادي يكون سالا الفيديو ديالي. كنتمنى لكم التوفيق يا ربي، ونشوفكم في الفيديو الجاي مع قناة جديدة إن شاء الله.